عندي هنايا 250 غرام ديال الكوك، الكوك نوعية جيدة، انا خديت اللي ميدم. وعندي هنا 200 غرام ديال اللوز، غادي نطحنو مزيان ونرجع معكم. طحنتو مزيان بقشورو. عندي قبيصه ديال الملحة، نزيد كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، 3 البيضات، نزيد فانيلا، نزيد قشور حامضه، نزيد واحد الخماره حمراء، وغادي نمعك كلشي مزيان مزيان حتى يولي عندي واحد الخليط اللي متجانس. العجينة هي معكتها مزيان وشتات هي كيفاش كتجي. دابا غادي ندوزو باش نشكلوها. شكلت الحبات ديالي بهذا القياس. هنا عندي ماء ديال الزهر، غادي ندير بزاف الماء الزهر، وندير السكر ثقيل. المهم غادي نكمل حتى نكمل هاد الكمية كاملة. ها هي انا كيت فيها اللوزه وندخلها الفران حتى تخرج ونشاركها معكم. ها هي البيضة ديالي خرجتها من الفران، كتجي هشيشه بزاف، المهم باقا سخونة حتى تبرد شوية.